بشيوات ماما. اذا اليوم حنديروا وصفه تاع حلوة سورية، donc معمول سوري، وصفه سهلة جدا. donc هذا المعمول حنديروه بالجوز. نبداو بالمقادير، بسم الله. نحتاج الى 500 غرام فرينه، 250 غرام مارغرين، انا حندير زبدة ما عنديش مارغرين، 250 غرام تاع سكر ناعم، sucre glace، سكر ناعم من الاخر للتزيين. يعني la farce حنستعملو جوز مرحي، تقدروا تعوضوه باللوز ولا بالكاكاو ولا واش عندكم. درت له كمية قليله جدا من السكر الناعم باش ما يجيش حلو بزاف، donc حوالي ملعقتين وشوية vanille وما زهر باش نطم. donc هنا الفرينة درت la vanille تاني باش تجي ريحتها مليحة. نبداو بسم الله. donc اول حاجة نشوفوا la farce، ندير لها شوية ما زهر، بسم الله. نطموها. هتجي طرية كيما تاع تشاراك ولا. هاد الوصفة vraiment سهلة. نزيد قطرة فقط، voilà. يعني الوصفة تخلي وحده سورية، يعني خدت واحد صديق العائلة تاع الصحة. voilà نحطوه بجانب. هذا نخلو شوية، الا عندكم شوية جوز مرحي ما درتوش، باش الا كان جريتوها بزاف كيما هنا جريتها légèrement شوية، نزيد لها شوية جوز. voilà هكا احسن. نشلل يدي فقط. نبداو ندير العجينة، نحطوها على جنب. donc الفرينة قلنا 500 غرام، نديرو فيها سكر ناعم ولا vanille اي داخل، نطموها بالزبده. هذيك الزبدة نحلوها لداخل، بسم الله. يعني نقدروا نديروا العكس، نحلو d'abord نديروا الزبدة هذيك نحلوها مع sucre glace ونزيدو الفرينة بالعقل، يعني من المستحسن خير كيما نكونوش شغل كمية تاع الفرينة. نخلطو كلش. نخلطو حتى تماسك لي العجينة. هكذا تشد روحها. هذيك العجينة تاعنا كيفاش تولي، لازم تجي طرية هكذا هكذا طرية. donc الا شفتوا بلي خصكم شوية زبدة زيدوا شوية معليش. وكما قلت لكم، de préférence بداو بالزبده والسكر وزيدوا la farine au fur et à mesure. Donc هنا حنستعملوا le moule تاع المعمول. هاوليك عندكم ثلاث اشكال، حنخير تاع الوسط، هادو صغار بزاف. Donc نديرو كريات، بسم الله، كريات هكذا نثقبوهم في الوسط، نديرو لهم شوية جوز، نغلقو عليهم، نعاودو ندورو، نحطوها داخل ال moule هكذا، نبزو عليها مليح باش تاخد الشكل الدخلاني، وندورو، بسم الله. هاذيك الحبة تاعي. Donc هنا فقط une astuce، الا كان vraiment شفتو ما حبش تحبط لكم facilement، كاين des fois des moules يلصقوا، تقدروا ديروا شوية دهنه، ديروا film alimentaire وتخدموا به، donc يحبط لكم بالخف باش ما تلصق لكمش. هاي ليك حطوها في السنيوه. Donc السنيوه كنت دهنتها bien sûr بشوية زبده، يعني طريقه سهلة جدا. Donc كويرات، نديرو ثقبه في الوسط، نديرو شوية جوز هكذا، ونغلقوا عليها، نعاودو ندورو. كيما هنا لصقت شويه، نقدر ندير le film alimentaire. دوك نوريكم الطريقه، voilà نوريها لكم خير. نحكمو شوية alors نحطو film alimentaire قطع، ونديروه لهنا هكذا، نحطوه لداخل. دوك تشوفوا شحال تخرج facilement. نشدوه مليح. Donc نعاود نزيد لكم حبه باش تشوفوا. نحكم الكريه تاعنا، نحلوها، الجوز في الوسط، بسم الله. Donc هنا مع الفيلم ما تلصقليش. Voilà دوروها بالخف. نروح نكمل الحبات تاوعي، نحطهم يطيبوا ونولي لكم ان شاء الله. Voilà، اذا المعمول السوري تاعنا بالجوز راهو جاهز. Donc طيبتو على 180 درجه، ما طيبوش بزاف، لازم vraiment يقعد بيض الكاطو تاعكم باش ما يجيش يابس. Donc غير ياخذ تحميره شوية من تحت تطفوا عليه هاوليك. Donc التسكر ما تسكروش كيما كيكا بالسكرين، donc ما ديروش ما زهر ولا شربات من قبل، كيما راهو ديروا بك شوية ما sucre glace، يعني سكر ناعم. هاوليك يجي هايل هاد الكاطو. شوفوا كيفاش يجي لداخل، حبه حبه، شوفوها لداخل كيفاش يبان فيها الجوز، يجي vraiment بنين هاد الكاطو. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo، اشتركوا في قناة شيوات ماما، تويتر، يوتيوب. Donc فيسبوك، يعني اعضاء تاع فيسبوك pour l'instant ما مش لحقوهم les vidéos تاوعي parce que فيسبوك راهو il a été désactivé. Donc ان شاء الله حتى نسي نعاود je récupère mon compte. Voilà، نقول لكم شهية طيبة ومع السلامه.